ازول فلاون لا سلامه نون غور جيمي سارا كويزين سلفرح ذا مقران تغالا غيا لا صغرون اساكيني هي بيغاونيد اسمي سمكي سقارن لي ريغاتوني فوالا اما فاسون سبارتنتيد اما فاسون تبعتي يدي هي اتد نخدمو انصومبل تنمير تنون اذا تدبر قفت اذا غمان اذ حمون اذا يزقاقن اصنذكر الشطوحن الملاح اذا نغسل نخدم شتي طحن الزيت نزيد وزمور انا غاي نسعى اميرا تطفى لي غاكاطوني نينا لي غاكاطوني هاتني وليتن هاتني فوالا قرنسل لي غاكاطوني فوالا فوالا نرى بوندون 10 مينوت كان سي جوست يدرك من كان شي طوح هكا ميم با 10 مينوت سي جوست يدرك من كان اثني نولي الكوا عندك هكا شي طوح اثني تنكس بوغ لا صوصي هي تبعتي يد اي لا صوصي هي سايغ خدمه الزيت شطن الزيت اصبقرا البصل اصبقرا ابولينيا فوالا خدمه كلشي فتيكت بوغ لي زيبيس خدمه شيط الكوري شط الكركمة شطوح فلفل بركان اسرنوغ بيان سور الملح فوالا ميلونجي كلش فوالا هاد الدجاج هادي يقلو اكني واتا الحال وتخدم غير غمان سي جوست ايد يقلو كان سلاعقل فوالا هاد الدجاج ايد يقلو شطوح ايمي راس خدمه شط التيشيرت ثاني يقلايه اطفى تيشيرت استبقى نقدر نقص غير الغاز هادي التمثله عقل تجي تيد التنفسيه ديالها سي بون ثاني يبود دو بولينينو اتكسر اراريف اتكسر واكينيا اشار نخمم نخدم اونصومبل لاصوص بيشاميل اي لاصوص بيشاميل هي اي لاصوص بيشاميل هي اشار خدمه اطفى سنات طنجاوين من الفارينه سنات طنجاوين من الفارينه التوالي اسرنوغ ثغنجاوث لا مارغارين اسرنوغ ثغنجاوث لا مارغارين تبعتي يد وسترى غير اوري الغاز واكيني ايد يخدم اطفغ خدمه شي طوحو يفكي كتوالي نيغد اي فكي يحمل بوغ ايفيتي اغي يكرس ليه هنا اتنسفسي قفت ثاقي وحدس فوالا اتسفسي قفت ثاقي وحدس مازال تسرس غير على الكازا اتسفسي غادي شي طوح قفتو يفكي غير اتخمق قفت ماشي غير تنخدم يركلي غير كذا وكذا يفكي انا غتنسفسي ثاقيني دي لا مارغارين نو باسكو براكني دي فوا خدمه تكراسه صافيك كان هكا كيني كان تنخدم كان هكا فوالا نسيت نسفسيوك مثلا تفسيد الفارينه نيوك دي الشط نو يفكي مثلا لا بروف مثلا مازال لا مارغارين نو تفساره الشاله ثوره الشاله نغد شطوحو يفكي كان يخدمه ولا ميد شحال يفكي غيخدمه فوالا ثوره شحال تخدمه يوغ الحال اي فكي النظام يحمى مليح سكوف تاختيد داير اسعى ولا غاس خدمه الطوق شري تخدم كي تفيس شطو هنا الشعل غو يفكي يجينو يدفسي لا مارغرينا كاع نو استخدمه
فوالا بون داكيني خدم غاس نفس باكيت نفس الليتر ويفكي. بون جو بريفير نخدم غير الفوي سي ميو. ابري ما نبغات ليكيد مليح، ما نبغات ليكيد نحاول مان نحاول يفكي سمحتيا. اتايا نكيني اوفغي غارا تجغيدو غال التزورنت، اوفغي غارا تجغيدو غال التزورنت باسكو مازال تر غار الفور صافي كنقول الفرomاج ترنو غير الطاف. فوالا نكيني داينه السخسيغ سي جوست يد بلوكان هذا بدا يد كانت تزور شطو اتيدكسا اسخدم غير السخسيغ ما راه السخسيغ هكا كاينه شرا خدمه اصدقرا شطو حنا الملاح. هذا نو غنعاون اسخدمه ولا تمكي دفا هذا نو صدقرا ارضخلا كاع صدقرا الفرماج نينو. هلا غادي نفسي الفرماج كي داخل تبعتي الدوره. اتايا صغير ابلاطويا كينير اش راه خدمه هذا دكرا كي كينير داخل هكا تمام اسرنوغ البوليني يتخدمه فوالا ميلونجي هكا ولي تمشي ديفا ولمد ثورة اطفى لا صوص ني بيشاميل كي تخدمها سو فرماج فوالا. تسيدي غتخدم هكا هذيك الشمك على داخل فوالا. حملت ورش هكا ها شغل هذيك الشمك على داخل الدنيا يتفقد ذا التوحيد ذا التوحيد ما راوني غدا التوحيد يدي تفا ذا التوحيد. مثلا اش راه نخدم مختوره اسربي غير الفرماج سربي غير هكا هذا اللي بغيت وانا ديجا ساعه لا سربي غوك اي فوالا. ثاني هي نكيسي تخدم غير كلي نعاود نرني غا فرماج سفله اتسكشما غادي تفك ايمانيت بيا لا صوصي هنا غادي يخدمك غادي يخلطك لكني واحد ان كاردوري لهنا داخل الفور غادي دكسا تنمير تنون. هذايا هي بوينتد كسخت انتي ديال الفور اللي غا غاطونيه كينو وليثت انتي دعمر يدون اتواليم واو وليثم كي دفرنت ذا التوحيد يكشمك ور داخل على هذايا اونيني تنمير تنون ستوسدا مي تتبع مي تقرا لا فيديو وين ومي تعجب لا فيديو ياكينو او يوفان اي بارطاجيم او يوفان اتخدم مجام مولا شو غيليف ويدي ديكش من دي جديدن
هذا بونين اور لاباج كيينو اونيني ثنمرت نون ستوسدا هي جا كون دي لهنا التلويث ارثي مليليث ما يبغى وحنين تنمرت نون.